السلام عليكم. مازال في الاول نسمحوا لي الخوال، لا كونيكسيون راهي فابل بزاف هنا، على بالكم هنا كان لي زامباساد، كان الوزاره، كاين لا بوليس، دونك لا كونيكسيون فاب بزاف. بون قالوا لي باللي لازم ندير البريه على لا بوست. فوالا دوك انا نكتب هكاك تشوفوها مليح. هيا دونك اوبجي افير Ourtqadour, l'espion des États-Unis. Ambassade des USA à son excellence l'ambassadeur. 2 avenue Gabriel 75008 Paris. Voilà, هذه البوسطة تاع فرنسا هذه. وبسم الله. Voilà, c'est parti. بون باش تفهموا مليح، نبداو هذه الحملة عالمية ضد هذا الجاسوس راه يحكم في شركة وطنية سوناتراك. على بالكم باللي في العالم كامل جامي سمعنا باللي واحد جاسوس يتكلف بالشركة وطنية اللي توكل الشعب الجزائري كامل. Ça n'est, pardon madame, excusez-moi, ça n'est jamais arrivé qu'un pays tolère un espion pour gérer une entreprise nationale qui contrôle la totalité des hydrocarbures, du gaz et du pétrole dans un pays comme l'Algérie. Est-ce que déjà سمعتوا باللي par exemple في فرنسا في توتال، ولا في هولندا في شيل، ولا في الامريكان في بريتيش بتروليوم، ولا في الامريكان في اكسون موبيل داروا واحد يتكلم بالشركه تاعهم هو جاسوس تاع الدوله، وشرعوا له في المحكمه العسكريه، والرئيس تاعهم قال باللي هذا جاسوس. هذه جامي صرات، هذه تصرا في البلاد برك، وهذه ما نقبلوهاش باش تفهموا مليح. دونك تبدا واحد الحمله عالميه كل يوم نقدم هذا الملف هذا تاع الجاسوس تاع Ourtqadour، والعالم كامل يعرف ويسمع باللي هذا ما راهوش انسان اللي يقدروا يديروا فيه ثقه. Ce monsieur n'est pas digne de confiance car il a été condamné, emprisonné pendant 30 mois par le tribunal militaire algérien de Blida sous la responsabilité du président Bouteflika. كما قلت لكم في 2007 كان طابله يطرطقها يدقدقها، فهمتوني ولا لا؟ واليوم كي شافوا باللي مسكين راه مريض وما يقدرش يمشي، ما يقدرش يهدر، وما يقدرش يتزعزع، راهم يبروفيتو فيه وداروا له انقلاب ضد الجيش الجزائري اللي دخل الحبس هذا الانسان في 2007، وداروا انقلاب. الرئيس بوتفليقه اللي لا غالب اليوم ما يقدرش يهدر، ما يقدرش يمشي، وما يقدرش يقول لهم لا. وعلى بالكم باللي ما داروش ديكري بريزيدونسيال. هل الرئيس بوتفليقه السنيه مسكين باه يدير هذا الجاسوس في الشركه الوطنيه سوناتراك؟ مستحيل. وجيسبيغ باللي الشعب الجزائري يوقف وما يقبلش باللي يديروا انسان جاسوس يتكلم بالشركه الوطنيه سوناتراك. وكل يوم راني معكم، وكل يوم نفطنكم، وكل يوم نفهمكم باللي هذه حاجه غير مقبوله. Ce n'est pas tolérable d'accepter un espion à la tête de la compagnie algérienne Sonatrach. Et cela, nous allons le faire savoir au monde entier. Oh, vous pouvez me faire confiance. باللي هذا والله ماني طالقو، فهمتوني ولا لا؟ ما طلقناش شكيب خليل، على بالكم باللي هذا انسان صديق تاع شكيب خليل، والله ماني طالقو، ما طلقناش. فوالا وصلنا الحمد لله في المطار تاع يوستون في تكساس عند القاضي تاع Ourtqadour هذاك السراق والخاين. وشوف الظهر تاع سيدي ربيع انا في المطار ومعنا تلاقينا ما شاء الله. السلام عليكم. ميزان جاية يعطيكم الصحة. عزول الفلاك. شوف هذا مين انت يا خويا؟ جاي على الله يبارك يا الله يبارك. جاي على منفيل. كيف الله يبارك. انت دون كل دومين راك انت؟ دومين بترولي. شفتوا ولا لا؟ بترول هذا نورمالمون يخدم في لا سوناتراك في البلاد. وشوفوا راه خونا راه هنايا في التكساس في يوستون ويخدم على لي امريكان. نورمالمون يخلوك تخدم نورمالمون في سوناتراك في البلاد. نورمالمون. هلا واش لا ما يخلوش عليك؟ انا با دو كونيكسيون. معرفة. ما عندناش معرفة. ما كاينش معرفة. ما كاينش. يعني وقريت في الجامعة ولا وين؟ في الجامعة. وين اكزاكتومون؟ لياناش ليكسياناش بومرداس. دونك سي لانستيتيو دو سي بيترول لانستيتيون الجزائري. الجزائري. يعني رحت المدرسة يعني اللي لازم تخرج منها باش تخدم في سوناتراك. وعلى ما قبلوكش؟
ما على باليش. En tous les cas, on a déposé des demandes de travail et tout ça, mais والو ما يستعرفوش rien de concret. non. والو ها. وتقدر السراق 10000 مليار سنتيم يخدع الجيش ويخدموه وهو يقبض يعني الشركه وانت يا ما شاء الله انجينيور خرجت من المدرسه تاع البترول يقول لك هيا روح Ouais. اهرب على روحك اهرب. الله غالب. سي غراب والله سي غراب. راكم تسموا يا شعب جزائري ولا لا؟ شوفوا الحقره وراي لازم واحد يضرب 10000 كيلومتر باش يصير خدمه هنا في امريكا. في تكساس في بلادك. تكساس هي العاصمه تاع البترول بصح عاصمه تاع الفساد، عاصمه السرقه، عاصمه تاع السراقين كيما والتقدر كيما شكيب خليل كيما كابير شركه امريكانيه ليبرتون. على بالكم باللي هذه الشركه امريكانيه كما كابير هي كانت الام تاع الشركه بي ار سي اللي كان فيها الرئيس مسيو القدور. وهذيك الشركه بي ار سي كانت نص امريكانيه ونص جزائريه. على هذا الشيء راني هنايا اليوم في مدينه هيوستن وقدمت الملف تاع السي ويحيى تاع 2006 وتاع السي مدرسي اللي بين باللي هذا القدور سرق 10000 مليار سنتيم من الجيش الجزائري ومن الشركة سوناتراك. راكم تشوفوا وزارة المالية ministère des Finances تقرير أساسي rapport de base 8 mai 2006 société BRC ministère de la Défense pour la Sonatrach. Voilà هذا هو الميلاد تاع راكم تشوفوا غادي دات d'établissement 5 juillet 2006. دونك هذا الميلاد درناه بالانجليزيه الامريكي كي دايره شوفوا ما شاء الله. دونك درناه بالانجليزيه ترجمناه بيان كوم يفو نوري لكم. Voilà everything in English, voilà toutes les informations en anglais. Voilà هكاك بيفهموا. Donc le rapport de monsieur Yahya de monsieur Medersi a été traduit en anglais et a été remis au juge Ellison et à l'US Attorney, c'est-à-dire au procureur. على بالكم باللي كي وصلت بالبيرو تاعو الدوسيي تاع كابير كان فوق الطابله. Donc ça veut dire que le dossier est bien suivi. Donc monsieur Trador, je pense que dans les mois à venir il va recevoir une belle convocation هنايا في التكساس. وان شاء الله يدخل الحبس هنايا. Bon c'est vrai que الحبس هنايا شويه 5 étoiles par rapport à الجزائر. Bon moi c'est déjà pas mal. كيما الشيف تاعو على بالكم بلي الشيف تاعو ستادلي البير ستادلي في 2012 دخلوا للحبس 30 شهر باسكو هذاك الانسان باتشيبا تاع 509. Chose due, donc nous sommes en direct de Washington devant le siège du FBI pour remettre à notre contact ici le dossier de M. Yahya de M. Medersi qui prouve que M. Trador a bien volé en surfacturation 10 000 milliards de centimes à l'armée algérienne et à la Sonatrach entre 2001 et 2006. هذا الإنسان ça fait 4 شهور رانا نقولوا له اخرج انت يا خائن انت يا سراق وما بغاش يفهم. ça fait 4 mois رانا نديروا لي مانيفستاسيون في باريس امام الدار تاعو في نوي سور سين. هذاك الدار اليوم تسوى 140 مليار سنتيم. صح ما بغاش يفهم هذا الانسان. alors كي ما بغاش يفهم لازم نجو هنا الامريكان. بوركوا الامريكان؟ باسكو الشركه اللي كان يحكم فيها بي ار سي شركه امريكانيه 49% امريكانيه و51% جزائريه. على هذا الشيء جينا هنايا الامريكان باسكو هنايا ما يلعبوش كي يشوفوا واحد فاسد ما يلعبوش هنايا. على بالكم باللي كان واحد القانون داروه في 1977 ضد الفساد. سي لا لوا دو 77 contre la corruption. Et M. Trador, comme il a la tête un peu difficile, on est obligé de venir ici aux États-Unis parce que l'Américain ما يلعبوش هنايا ما يلعبوش. وعلى بالكم باللي الشيف تاعو سموه البير ستادلي كان الرئيس تاع الشركه كي بي ار هي اللي كانت تحكم في الشركه تاعو بي ار سي. هذا الشيف تاعو دخلوا الحبس في 2012 30 شهر حبس باسكو هو دار الفساد. خلص مسؤولين سياسيين في نيجيريا عطاهم 500
و79 مليون دولار بيعطيهم الكونترا تاع الغاز تاع 6 ملايين دولار في نيجيريا. ومازال الملف هذا تاو مفتوح مع كازاخستان. والحمد لله كي الملف هذا مفتوح دخلنا هذا الملف تاع قطور في الملف تاع KBR. على هذا الشيء on n'a pas besoin de déposer plainte. Donc voilà les Algériens. Donc هذا السراق ce voleur de Nassim Tqaddour اللي راه يشكي بيا il passe son temps على بالكم c'est la 3e plainte راه يدير فيها ضدي. هو حسب بلي نخاف منه وراه باغي دراهم. قلت له والله دورو ما ديها. عارفوا شنو دورو؟ Et aujourd'hui la justice française me réclame 1 million d'euros. تعرف شحال حتى 1 مليون دورو 20 مليار سنتيم. ماشي كارثه؟ قلت له والله الدورو ما يديها. انا نعطي 20 مليار هذا السراق هذا والله الدورو ما وديها. لا في هذه الدنيا لا في الاخره. فهمتوني ولا لا؟ وفهمتوا مليح لو جوج. قلت له اتونسيون ماشي لو جوج. بون راك دير في خدمتك. سي فريمون un homme très respectable. Sachez une chose, les Algériens suivent de très près cette affaire et sachez que si vous faites la moindre erreur, moi, ça ne me dérange pas. Mais الشعب الجزائري كامل يولي عنده دليل أدلة باللي فرنسا راهي تحمي في هذه لا مافيا. قلت له خمم مليح وسورتو قول المسؤولين تاوعك سياسيين. Il faut bien analyser la situation. Moi, ça m'arrange. أنا كي نروح للحبس الحمد لله ما شاء الله أو في فرنسا أو في الجزائر avec grand plaisir. هذه خاصتني هذيك النقطة في السي في تاعي كيما يقولوا شي ناس. جو لادمي سي فري. هكاك نكشفوهم هذه لا مافيا نكشفوهم بيان كوم يفو. لازم الشعب الجزائري كامل ما يخافش من هذو الناس. شوفوا يا الشعب الجزائري ما تخافوا لا من الحبس لا من الموت. احنا مسلمين حنايا علاش تخافوا من الموت؟ لا تخافوا. واحد يقول الحق علاه يخاف؟ بابا بور دو دير لا فيغيتي كمان. ضحكنا على الناس حتى ولينا اكثر منهم. 40 برك نخافوا منهم. سي دي فولور ايزون با دو برانسيب. ما عندهم لا الدين لا والو ما عندهمش الاخلاق ما عندهم والو غيان. سي دي فوايو. فهمتوني؟ سي دي فوايو ils ne méritent aucun respect. وراكم شوفوا واش راهم يديروا. العداله في الجزائر عداله في فرنسا. راهم حاسبين كيما بكري كانوا يخوفوا في الشعب. ما خافوش منكم يلا مافيا ما خافوش منكم. بصح والله لا كشفتكم نكشفوكم كاع كيما راكم باسكو تستاهلوا. والحمد لله ربي يعطينا الصحه الحمد لله. وربي يعطينا الشجاعه le courage pour ne pas avoir peur de cette mafia ni en France ni en Algérie ni en Suisse ni partout ailleurs. Alors, allez نشوف les commentaires. Ce n'est pas un problème personnel. أنا مناضل ضد الفساد. فهمتوني ولا لا؟ ماشي مشكل شخصي هذا، مشكل سياسي. رانا ضد الفساد. هذا ماشي واحد شكابية سرقتو ولا خونتو با دو تو. حنايا رانا ضد المافيا تاع 40 سراق. ولا نسيم تقدور وليد عبد المؤمن تقدور اللي حكموا عليه شرعوا عليه 30 شهر حبس في 2007 اللي سرق 10,000 مليار سنتيم من الجيش الجزائري ومن الشركه سوناتراك. هذا هو الاشكاليه. يعني هذا مشكل سياسي يا الشعب الجزائري. لازم تفهموا سي ان بروبليم بوليتيك سي با ان بروبليم بيرسونيل. Voilà. Et on va continuer à porter plainte contre ces voyous en Espagne, en France, en Italie, au Canada, partout. نبهدلوهم نكشفوهم. وهذا شكيب خلي اللي راه يحلفوا فم تاعو. راه يقول باللي في المحكمه تاع ميلانو ما داروا لي والو. بيان سور ما داروا لك والو. وتايا اللي مديت 75% من حاسب بركين في 2008 ودخلت في جيبك 41 مليون دولار تشيبا. وشكون اللي سنيا البيعه هذيك؟ ويحيى مع رونالدو تاعنا. رونالدو تعرفوا شكون؟ رونالدو سي بوتفليقه. 3 اون سينيي شكيب خليل ويحيى اي بوتفليقه باعوا 75% من حاسب بركين شركه طليانيه. على هذا الشيء الطليانيين قلعوا الاسم تاع شكيب خليل من لونكيت. فهمتوني؟ في الطليان هادو سراقين باسكو مافيا تاع الطليان ومافيا تاع الجزائر كيما هاي. فهمتوني ولا لا؟ دونك فوالا الشعب الجزائري اليوم رئيس ميشيل اليوم في باريس. الحمد لله راكم كاع بخير ونتلاقاو تاع ترخي. دونك جو فيت بيان اون اكزامان. بيان اكزامان سا فدير باللي بداو يزيروا عليا هنا في فرنسا. مافيا راهي فرحانه. تاع قلت لهم ما تزيروش عليا دخلوني الحبس تو سويت. انا راني باغي ندخل الحبس نتلاقى مع الجزائريين في الحبس. راكم تشوفوا المحكمه معمره الجزائريين في الحبس كيف. Voilà, donc bon courage à vous et on continue la bataille contre la mafia des 40 voleurs. ما تخافوش منهم برك. فهمتوني ولا لا؟ ما تخافوش. وبديت الكتاب تاع ديكتاتوريه تاع بوتفليقه
هكا كيولي عرشه كاين في الجزائر. فوالا ان توكا الحمد لله راكم بخير والسلام عليكم وتحيه الجزائر.